اسمي ملاك. عشت في مجتمعنا العربي وسط أسرة متدينة كطبيعة كل الأسر، من آباء وأمهات يخافون من الله فيعبدوه بفرائض وطقوس وشرائع حتى وإن كانت ضد منطقهم. لكني منذ صغري كنت متمرد على كل قانون أو وصية من الأهل أو المعلمين، لأني كنت أعتبرها تقييدا لحريتي. فأنا كنت طائرا طليقا لا حدود لي ولا قيم ولا أخلاقيات تحدد الطريقة التي أردت أن أتصرف بها. لذلك أهملت كل قيم وأخلاقيات المجتمع والدين الذي أنتمي له، وساعدني على ذلك كوني رجلا في مجتمع ودين يقدس الرجل ومكانته فيه أعلى. وعلى كل هذا لم أكن أشعر بسعادة أو فرح أو حرية، فدائما ما ينقصني شيء ولا أعلم ما هو. وحين أختلي بنفسي يعتصرني شعور بالذنب قاتل. تطلعت إلى حياة الناس في الغرب، حيث تعلمت أنهم يعيشون عكس ثقافتنا، يعيشون وفقا لرغباتهم، ولديهم دين مختلف عن ديننا، دين يسمح لهم بالعيش كما يحبون، فكل شيء بالنسبة لهم مباح دون رقيب أو وصية أو شريعة. قررت أن أدخل الديانة المسيحية كتجربة لكي أكون حراً على أمل أن أكون قادراً على الذهاب والعيش في بلاد الحرية المطلقة، حيث لا أحد سيحاسبني أو يؤنب ضميري للحظة. بعد هذا القرار تعرفت على مجموعة من الناس الذين اعتنقوا المسيحية. اعتقدت أنهم سيكونون مثلي، وهكذا انضممت إليهم. عندما كنت أعيش معهم وتعرفت عليهم اهتزت أسس أفكاري تماما. ذهلت من كل ما اكتشفته عنهم وعن نفسي، فلقد عاشوا الحرية بما تعني كلمة الحرية الحقيقية، حرية مع المسؤولية أو حرية مبنية على المبادئ المسيحية. كل ما كنت أظنه حرية وانفتاحا وأتطلع إليه عرفت معهم أنه فخ أسقطني في العبودية، لأن كل الأشياء التي أردت أن أفعلها وأختبرها كانت بالضبط تلك الأشياء التي كانت تستعبدني وتهيمن علي وتسلبني الحرية. تعرفت على المسيح من خلالهم، وأدركت أن المبادئ الأخلاقية للشخص المسيحي الحقيقي الحر تنبع من علاقته مع الله المحب واهب الحرية. لست بحاجة إلى وصية أو شرائع يجب أن أطيعها خوفا من الله، بل أتصرف بدافع المحبة والمسؤولية تجاه الله، لأنني ابنه ولم أعد عبدا بعد. والمسيح نفسه كان المثال على ذلك والنموذج الذي نسعى أن نصل إليه. مع المسيح أصبحت حرا، ولكنني أيضا مسؤول. أعيش وفقا لمبادئ المسيح، وكوني مسيحيا حرا خلق على صورة الله يجب أن أعيش كابن وليس كعبد يتصرف بأخلاقيات العبيد، ولكن علي أن أعيش وفقا لشريعة الأحرار، وعلي أن أجتهد وأثبت في الرب.